اربعة ديال المكلخين الجهلاء لا علاقة لهم بالطوابع البريديه. كون باعهم غير في الانترنت كون باعهم بالملايين. السيد عنده 60 عام، 45 سنة هو كيجمع في الطوابع البريديه، 45 عام هو كيجبد الطوابع البريديه، وفي الاخر فاش بداو معاه باختصار الثمن بارك عليهم 400 درهم، 300 درهم. واحد السيد جابوه جديد بارك عليه و50 كيزيد ب 50 درهم، هو تقول ضربو شي نهار سي 50 في عقلو ولا ما عرفتي. كل واحد بالقصة ربما ديالو. سيغ هذا هو الناس اللي احترفوا بزاف في هذا الميدان هذا. 300 درهم، 100، pardon، اسمح لي، 300 درهم باش نبداو. الاخر شوف. راه هو الاخر. 400 درهم. و50. 400 درهم عندي. و50. 800. 900. و50، شنو بان لك؟ 950 1000. 1100.